جماعه برضو مفيش فايده، واضح كده انا مش هعرف اروح النهارده. دخلنا محل علي بابا عامل عروض وعامل حاجات حلوه، هنطلع بقى نشوف الدنيا فيها ايه. بصي ده يوم اجازه بيبقى فري بقى ليا ولولادي، وبالاخص ليا. يعني انا يعني ما بصدق يوم الاجازه ده يجي عشان اخده بقى كده ايه، انطلق. هنا بقى هنشوف بقى ايه الحاجات اللي هو منزلها، هنشوف فعلا بقى الاسعار حقيقيه اللي بيقول عليها دي ولا لا. كل ما اروح في مكان الاقي ملابس يا جماعه، الاقي ملابس. شوف بقى حاجات المطبخ بقى والديكورات، بحب انا الديكورات قوي، حلوه قوي الاطباق الملونه دي. بصوا يا جماعه، بصوا كام ده ب65. هنا بقى الاسعار متفاوته بقى، يعني ده ب50. حلوه قوي اللون الموف ده، هو باين في الكاميرا فاتح بس هو حلو قوي، لونه حلو. 50 برضه، حلوه قوي برضه. البولات الصغيره دي بكام؟ دي ب35 برضو. تعالى احنا عايزين نشوف الحاجات اللي قال عليها. بصوا يا جماعه الحله الصغنونه دي، بصوا مش عارفه بقى ده طقم ولا ايه، تقريبا طقم. 600 ده، مش عارفه بقى كام قطعه، تقريبا بقى بيبقى 3 قطع تقريبا، يا قطعتين، مش عارفه قطعتين ولا 3 قطع. دي برضو البولات من جوه ستانلس. دي برضو الحاجات اللي كانت طالعه ترند برضو. كام دي؟ دي ب200. ما جربتش انا الحاجات دي على فكره يا جماعه والله، نبقى نجربها ان شاء الله مع بعضينا كده، نبقى نجربها. حلو برضو دي، الاسعار يعني حلوه كويسه. المصافي بقى دي بتاعت ايه؟ دي بتاعت البطاطس دي ولا ايه؟ لا دي بتاعت البطاطس، دي ب85. برضو دي بقى برضو كده برجول، دي ب100. هتغسلي مثلا تحطي فيها اي حاجه، تحطي فيها خضار، تحطي فيها تغسليهم فيها، حلوه قوي برضو. ودي صفايه ايه، زي الصفايه اللي عندنا. شفتها برضو حلوه الصفايه دي، 90. جميل. حلوه الالوانات دي. هنا بقى البولات دي بقى اطباق ايه، اطباق تسالي كده ولا حاجه. حلو المج ده. حلو برضو المج ده. هنا مش مكتوب اسعار، هنا مش مكتوب اسعار. ده قسم الصيني بقى. والله انا عايزه اجيب برضو، عايزه اجيب من دول والله. احنا ما بنعرفش ناكل الا غير في صين يا جماعه خالص، ما بنعرفش ناكل في ستانلس ولا اللي هو الميلامين ولا الكلام ده والله خالص، يعني انا مش متعودين يعني. عايزه اجيب والله طقم من ده، من الشوربه والخضار والرز، فانا والبولات برضو دي، بولات الشوربه دي برضو انا عايزه اجيب منها. ده مكتوب عليها ده بالقطعه، دي قطعه ب80. ايوه حبيبتي كمان، حاضر حاضر كمان.
ماشي. بنتي بقى عارفه ان انا عايزه اجيب حاجات بقى للمطبخ وكده، فبتقول لي ايه حاجات حلوه قوي يا ماما. دي ب100 جنيه. حلو. على فكره يا جماعه مش ضروري نجيب كله مره واحده، ممكن تجيبي قطعه في قطعه في قطعه على فكره. ده ب100. ده بورسلين. حلو ما شاء الله البورسلين ده. دي جميله قوي. دي براد. والله انا عندي البرادات بتاعت الطقم الصيني والاكوبال في النيش. المجات بقى، كنت عايزه اشتري مج، بس انا عايزه اجيب مجات اللي هي الصغيره. مش انت بتنزلي ايه بتغسلي؟ اه. مطي طبعا. طيب. فناجين القهوه. حاجات حلوه قوي. فناجين بقى الصغنونه بتاعت القهوه دي حلوه قوي برضه دي. حلوه قوي بالقهوه. حلوه قوي برضه المجات الفناجين الصغيره دي، المجات الصغيره دي. بس يا جماعه خلي بالكم عشان بيبقى في حاجات بصوا. لما تيجي تشتري خدي بالك. انا لحد دلوقتي ما فيش حاجه لفتت نظري على فكره المجات. يعني انا عايزه اجيب مج كده، مفيش حاجه لفتت نظري. نشوف برضه مع بعض. دول بقى عايزين مطلع الاطفال بقى. ده حلو. ده حلو. مم. ده حلو. كام ده؟ ده 100 برضه. شفتوا ده بقى؟ شفتوا يا جماعه ده؟ انا حاسه ان هو يبقى تقيل كده. ابني بيقول لي هبقى اجيبه لك في عيد الام. بس ده تقيل قوي. ما انا بقول برضو تقيل. ايديه تقيل يعني انا يعني غير الحاجه اللي المشروب بقى اللي هيتحط فيه كان نسكافيه بقى ولا لبن ولا شاي ولا اي حاجه. ف تقيل. هنا برضو الحاجات دي. اه